المغرب عمل كل شيء. المغرب اليوم في كرة قدم مرجع، ومرجع ماهوش عربي وافريقي هرب بينا الناس الكل الحقيقة كعرب وكافارقه، مرجع في العالم. تتقرر المغرب في العالم كيفاش السياسة نتاع كره القدم عندهم فعلا وصلت وانه ولات من عمالقة اللعبه، من عمالقة اللعبة في العالم. لا لا، وكيفاش ال locomotive ولات وكانه كرة القدم قاطرة للاقتصاد المغربي، قاطرة للاقتصاد المغربي. وهذا بطبيعة الحال التتويج نتاع البارح مع شكون؟ مع الأرجنتين اللي هز كأس العالم هذه 6 مرات، الأرجنتين اللي ما يلعبوا حتى حد. البارح المقابلة وفات بعد 29 دقيقة، زوز أهداف يتقراو، زوز أهداف روعة. المغرب فعلا نجم نقول انه اليوم ملك العالم عن جدارة. ملك العالم عن جدارة. مبروك لاخواتنا المغاربة، نتصوروا الفاي. والله من اسود الاطلس الى اسود افريقيا، والبارح في الليل اسود العالم. هو من عام 2022 من كاس العالم الاخيرة المغرب الحقيقة هي ملك افريقيا. هي عام 22 وقت اللي وصلت الدور النصف النهائي قلنا ضربة حظ، تنجم تكون ضربة حظ. قلنا ما شافوهاش، ما عاشوهاش، ما راوهاش كيفاش جايه، ولكن ظهروا انه المغرب قاعدة تخدم خدمة كبيرة ياسر. راهو مش سهل وبرا تجيبهم من برا، هذم وليدات صغار. معناها شوف المغرب خطفتهم لفرنسا، خطفتهم لبلجيكا، خطفتهم لانجلترا، خطفتهم، واحنا وقت اللي عندنا كعبه شوف بالريق الناشف باش نجموا نجيبوه باش يقبل وانه يلعب على الفريق التونسي. معناها المغرب قاعد تعطينا درس ورا درس، ناس تخدم على رواحها. حتى كي يجيو المدربين الكل من عام 2020 الصغيرات الكل مدربين مغاربه، من عام 2020 نفس التكوين في نفس المركز، الكل اللاعبين نتاع الفرق الوطنية المغربية عندهم استمراريه. عندهم رئيس جامعه الحقيقة احنا يخوفنا برشا، رئيس الجامعة المغربية اللي هو في الكاف، معناها سي فوزي لقجع، معناها انسان مسيطر تقريبا، يقول هو رئيس الكاف، لكن انسان يخدم مليح، انسان يحضر، انسان حط كل الامكانيات. وللامانة نقولوها راف، للامانة المغرب كدولة حطت كل شيء في الكورة، حطت كل شيء في كرة القدم، لأن كرة القدم جابت لها تنظيم كؤوس افريقيا، جابت لها تنظيم كأس العالم، جابت لها يوريك أنه الكرة تنجم تكون وسيلة نتاع استثمار، الكرة وسيلة نتاع السياحة تجيب لك السواح. المغرب نظم كأس العالم للأندية. الفرحة اللي عايشينها كان احنا امبارح منتخبنا وصل للنهائي وهز، معناها كانت تكون فرحة هستيرية. donc نتصوروا اليوم الفرحة اللي قاموا عليها الأشقاء في المغرب. مبروك لكل المغاربة في العالم هذا التتويج، من حقنا نفرحوا لهم ومن حقنا زاد نغيروا. ناصر، بعدت برشا علينا المغرب كما.